برنامج الدوار راهي 6 و3 دقائق ولا 4 دقائق. المهم نقول لكم مرحبا بكم. اليوم الدوار رانا متواجدين للجنوب الغربي. اليوم على كل حال راني داخل عين صفراء، هي عين صفراء ماشي دوار، هي بلدي، هي دائرة كبيرة. معليش حنا عادي نبروفيتيو الفرصة مادام جينا لهنايا باش نشوفوا ولا نهضروا مع المواطنين والانشغالات تاعهم. بين قوسين واحد لقيته كاتب لي في الصفحة تاع الوطنية، ما على باليش يا سالم، قال لك انت وين قريت الصحافة حتى تولي انت تحكم الميكرو وتتكلم باسم الصحافة؟ نقول لك ما كاش مشكل خويا، حتى المدربين تاع كره قدم قادر ما يكونش كاع يلعب البالون ولكن يقدر يكون مدرب. انا ممثل، انا فنان، انا مؤثر.